السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميع الإخوان، جميع الأخوات، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة. إن شاء الله اليوم غيكون عندنا سؤال في مسابقات كأس إفريقيا للأمم، وهذا السؤال غيتعلق بمقابلة اللي غتجرى مع 4:30 بين أوغندا وتنزانيا. بالنسبة لهذه المقابلة إن شاء الله كما قلت أنها غتنطلق مع 4:30. بالنسبة للسؤال، أي واحد عنده إجابة صحيحة غياخد جوائز قيمة إن شاء الله، ونتمنى إن شاء الله تكون عندكم الإجابة الصحيحة وتشاركوا إن شاء الله في المسابقة. ودائما راه عندنا أسئلة فيما يخص كأس إفريقيا للأمم على قنوات إنجح وتعلم مع تاعرابت. بالنسبة كما قلت لكم أن السؤال اللي غيكون عندنا في هذه المقابلة ديال أوغندا مع تنزانيا، بالنسبة للسؤال كالتالي: بالنسبة شحال من البطاقة الصفراء اللي غتكون في المقابلة، وشحال من البطاقة الحمراء اللي غتكون في المقابلة، وشحال النتيجة النهائية ديال المقابلة. هذا السؤال اللي كيتعلق كما قلت لكم المقابلة اللي غتكون مع 4:30 بين أوغندا وتنزانيا. نتمنى إن شاء الله تكون عندكم الإجابة الصحيحة. ونعاود لكم السؤال كالتالي: شحال من البطاقة الصفراء غتكون في المقابلة، وشحال من البطاقة الحمراء اللي غتكون في المقابلة، وشحال غتكون النتيجة النهائية ديال المقابلة. كنتمنى إن شاء الله تكون عندكم الإجابة الصحيحة باش تربحوا جوائز قيمة في انتظاركم دائما. ما تنسوا الاشتراك في القناة إنجح وتعلم مع تاعرابت باش توصلوا بالجديد، وتحياتي لكم.